سميتي عبير الشادلي عندي 17 عام كنقرا droit français في Salé. Bon, je suis une grande passionnée par la littérature française. وهذا العام درت le saut من grande lectrice l'écrivaine. Donc Sabi سميتو au fond d'une adolescente. C'est l'histoire évidemment d'une adolescente mais dans laquelle دخلت بزاف ديال لي sujets اللي في l'actualité, des phénomènes اللي كنعيشوهم دابا في الحياة اليومية. كيهضر على المراهقة en premier lieu وفيه بزاف ديال les sujets كما قلت بحال l'humiliation scolaire, la délinquance, la prostitution et surtout la valeur de la femme. هو كتاب اللي كيجمع بزاف ديال لي سوجي كما قلت ديال لاكtualité, tout ce qui peut toucher à l'humanité وكاع داكشي اللي ما نقدروش نقولوه à haute voix حيت dans un monde sourd nos voix se dissuadent dans le ciel. Donc داكشي علاش خصنا نكتبوه comme ça je peux transmettre le message librement sans être jugé. ماشي حيت انا عندي 17 عام وكتبت كتاب راه درت شي حاجه de parfaite. بالعكس mon livre est imparfait. J'ai refusé de voir un correcteur orthographique. يعني مازال فيه بزاف ديال les fautes, des fautes d'orthographe, des fautes de grammaire, des fautes de conjugaison et je ne suis pas parfaite. Ou le but ديالي ماشي هو la perfection. Le but ديالي هو انني نوصل un message ونencourager les jeunes انهم يكتبوا حتى هما يخرجوا un livre ديالهم ou leur projet d'écriture. حيت au fond de chacun de nous sommet un écrivain. Il suffit de le réveiller. Ma mère هي اللي عاونتني en premier lieu. هي اللي كانت ديما كتانكوراجيني باش انني نكتب. هي اللي كانت كتشري لي لي ليفر. هي اللي كانت كتقول لي بلي راه جو سوي جون و جو سوي دوتي دو بليزيور تالون بلي نقدر ندير اي حاجه بغيتها. و مون غون بير حتى هو سي ان غران ليكتور وكنت ديما كنقرا لي ليفر ديالو. ديما كنشريو لي ميم رومان باش كنقراهم بزوج. اون بارطاج نو زيدي وهو ما سورس دانسبيراسيون. دونك الفكره ديال الكتابه جاتني من الصغر. ماما كانت ديما كتقول لي بلي حتى انا نقدر نكتب, بلي حتى انا نقدر نكريي شي حاجه في هذا لو موند هذا. ومي بروفيسور كانوا كيعجبهم مي ريداكسيون في الامتحانات وفي المدرسه وكانوا كيقولوا لي علاش ما نكتبش كتاب. دونك هكا جاتني الفكره وطبقتها في سبتمبر 2015 وساليت لا ريداكسيون في 2017. في الاول كنت كنفيق مع الخمسة للربع ديال الصباح حيت كان عندي ان ريجيونال. دوكو كنت كنفيق نبريباري وكنت كنخلي واحد 30 مينوت باش انني نكتب. ولكن من بعد تقدر تجيني لانسبيراسيون مع 2 الليل ونهز دفتري ونجلس نكتب. وتقدر تجيني لانسبيراسيون في الزنقه في التران في اي بلاصه كنت فيها. ما عنديش فريمون واحد لوندروا بريسي باش انني نكتب كنكتب في المكان. دونك écrire n'est pas difficile, c'est vraiment facile حيت au fond de chacun de nous sommeille un écrivain et il suffit de le réveiller. Donc pour écrire, il faut juste bien étudier le sujet de base, il faut avoir des fondements vraiment solides et essayer de ne pas parler du n'importe quoi. القرايه ماشي شي حاجه ممله, au contraire القرايه كتخليك انك كتخدم طون ايماجيناسيون. حيت سينو الا شفتي ان فيلم ولا سيري راه ماشي انت اللي كتفكر, ماشي طون ايماجيناسيون اللي خدامه. ديجا لو رياليزاتور ا تو بونسي في تا بلاص, ا تو بونسي في بلاصتك. دونك انت ما كتخدم والو, ما كتخدمش عقلك. باغ كونطخ الا قريتي tu essayes le maximum انك تيماجيني لي بيرسوناج, ايماجيني لي ليو فين كاين ليستوار, ايماجيني لو سورس ديال ليستوار. دونك لا كدير واحد لو ترافاي مونتال tu gagnes beaucoup de choses. حيت اللي كيقرا ما كيعيش غير حياته, كيعيش بزاف ديال الحياه. كيتانسكروتا في كاع في شاك بيرسوناج اللي قراه كيتانسكروتا فيه. جا عندي ان اوتر بروجي ديكريتور اللي هو لا سويت ديال او فون دون ادوليسونت. سي ان دوزيام توم و لو ليفر ديالي ما كرهش انه يتنشر في او بلان ناسيونال اي انترناسيونال. و جيمري بيان كي سو بروجيتي او سينما حيت ليستوار انا فاش خدمت عليها بحال ان فيلم. و بلوس كي سوا الا كان زعما بروجيكتي او سينما غادي يلقى واحد لودونس كبيره وغادي يلقى اقبال اكثر من دابا. إلهام الأم ديال عبير الشادلي. بالنسبة لعبير من صغرها وهي مولوعة بقراءة الكتب وكانت ستكتب الخواطر ديالها باللغة الفرنسية.
وكنت ديما تنشجعها وتنقول لها غادي يجي واحد النهار اللي غادي تألفي فيه واحد الكتاب او لا اي حاجه واللي غادي يقراوها الناس. الصعوبات اللي واجهنا غالبا هي ماديه، بحكم ان ما عنديش وظيفه اللي هي مع الدوله ولا هذا، وبحكم الطلاق ديالي مع الاب ديالها تقريبا من الزياده ديالها، وهي عايشه معايا وقرات قريناها وكل شيء. فبون انا وعبير علاقتي بها قويه بزاف. كنت بالنسبه لها قبل من الام، ولا كنت بالنسبه لها الاخت والصديقه والام، وخديت حتى الدور ديال الاب. بون والحمد لله ملي وصلت لهاد المرحله هذه انا فرحانه بزاف وفخوره فخوره فخوره بها بزاف. وهذا الاحساس اللي انا عايشاه مع بنتي تنتمنى اي ام تعيشه مع ولادها. Merci les gens qui m'ont soutenu, en premier lieu ma famille et mon entourage, où j'aimerais bien que vous lisez le livre. Il n'est pas limité. Le titre vraiment il est un peu limité au fond d'une adolescente, mais il concerne les adolescents, il concerne les adultes, il concerne tout le monde. Donc c'est pas quelque chose de limité, au contraire c'est une histoire très délimitée. Où j'aimerais vous dire que si vous avez un rêve à réaliser, accrochez-vous, vous pouvez tout faire. On est jeune et on est capable de peupler la planète dans les prochains 10 ans. Donc pourquoi pas inventer, pourquoi pas créer ou innover dans le monde. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا جيم.